تقبل الله منا ومنكم. الكثير هنا في صحن المطاف يحتاجون يجددون وضوءهم، ولكن ما يعرفون ان في مواضي داخل الصحن. الرئاسة العامة لشؤون المسجد الحرام والمسجد النبوي جزاهم الله خير خصصوا مواضي للنساء والرجال لتجديد الوضوء فقط، يعني ما في دورات مياه، في تجديد وضوء فقط. شوفوا تابعوا معي. الحين احنا قدام الكعبة، شايفين هنا الحجر، وهنا اللوحات هذه مكتوب عليها باب الفتح. شايفين لوحتين، هذه بأمام الدرج والثانية بجوار الدرج. تيجي من هنا بجوار الدرج من بين اللوحتين هذه وتدخل من هنا المواضي في المنطقة هذه راح نشوفها. قلنا اللوحة الأولى واللوحة الثانية، احنا نجي في المسار هذا. يلا تعالوا معايا خلونا نشوف دورات المياه الخاصة بالرجال والنساء. فقط مواضي لتجديد الوضوء فقط، لا يوجد أجلكم الله حمامات، ولكن تجديد الوضوء. هذه الأولى هنا الخاصة بالرجال، شايفينها هذه. تجي على يدك اليمين هذه المواضيع طبعا شايفين مليانة ما شاء الله لتجديد الوضوء. هنا هذه الخاصة بالرجال، الخاصة بالنساء هنا بعدها في اليمين، وطبعا للنساء خصوصيتهن، ولكن واضحة تقريبا أمامنا. شايفين مواضي النساء في المنطقة هذه. ما تحتاج إذا أنت بتجدد وضوءك إنك تخرج إلى خارج الحرم طالما في مواقع لتجديد الوضوء. أعانكم الله وتقبل الله منا ومنكم.